News People. أي صباح الخير. المغني التونسي حسن خرباش فما نهار فاجئ العباد الكل وهبط لهم تصويره هو ومرأة لابسه روبه بيضة وقال باركولي راني عرست. العباد من لون ما صدقوش، من بعد لقاوهم هبط في الفيسبوك اللي هو ومرته يعديو في شهر العسل في جزر المالديف. ياك هو الناس ولات تبارك له، واللي هذا يقول له في والله فرحت لك، في ان شاء الله مبروك، في ان شاء الله ربي يهنيك. وهو عادة كمل هبط تصويرة مريته وقال هذه البنت الكاملة اللي طول عمري نحلم بيها. يا سيدك هكا عادة نهاير آخر جاسي شباب وهبط في الفيسبوك الكليب متاعه جديد واسمه البنت الكاملة، وقال لأصحابه تعيشوا وتاكلوا غيرها، راني لا عرست لا شيء، الحكاية الكل على كليب. توا بربي سي حسن فهمني حاجة، انت تحس في روحك normal توا؟ ما لعبتش وانت صغيرة؟ ده عالم صايعة يابا. عندك حلي، يا ما زلت متأثر بالمقالب اللي عملتهم لأصحابك في Arab Idol، وإلا تحب على ال buzz عملت هذا الكل باش الناس في الاخر تتفرج لك على الكليب نتاعك. اي يا سيدي هانا مش متفرجين، ارتحت، هاو نتعب نتاعك الكل امشي خسارة. ما في بالكم اللي مريم فارس عرست في الشتاء هالايامات قالت اللي هي مخبيه سر، والسر هذا باش يفرح برشا عباد surtout اللي يحبوها. هيا توا قررت باش تقول لكم السر هذا، هبطت تصويرتها وكتبت من الفوق افرحوا راني حبلة. دقوا طبولوا دقوا دفوف خلونا نسمع صفقة كفوف. يا ربي وصل بالسالم وخيتي، اما بربي قول لنا من توا بنتك ولا ولدك باش توريهولنا كي تولد، ولا تخبيه في تصاور الكل كيما عامله لتصاور راجلك؟ قول لنا من توا باش نفهموا رواحنا. زغرتوا يا نسيق، ماني قلت لكم قبل اللي مرت جوج وصوف الثانية حبلة وعلى قريب باش تولد. هيا توا ولدت وجابت له بنوتة وسميتها عيون. يا سي جورج ان شاء الله تتربى في عزك وترهس بيا. امين. تكبر وتاخو راجل وتولي مرا مقدية. امين. تعيش حياة هانية وربي يرزقها بالذرية. ايا يا نساء عاودوا زغرتوا. هيا هذيك News People اليوم، ملتقانا غدوة. News People.